الحمد لله. يرحمكم الله. يهديكم الله ويصلح بالكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله، وليقل أخوه أو صاحبه يرحمك الله. فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. وممكن أن يقول يغفر الله لنا ولكم. استخدم المنديل عند الشعور بالعطاس أو السعال مع خفض الصوت، ثم أرميها في أقرب سلة مهملات، وأقوم بغسل يدي جيدا بالماء والصابون. وإن أصابني العطاس وليس حولي منديل، فممكن أن يستخدم اليد بهذه الطريقة كي أتجنب أن يعلق شيء من العطاس على يدي وأسبب العدوى لشخص آخر. ويجوز أن يقول العاطس الحمد لله على كل حال.